سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شنو اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير. اليوم غادي نديروا واحد لاغوسيت اللي هي سهله كيف ما ديما. غنحاولوا بالنسبه للناس اللي كيكونش عندهم الوقت، دونك نحاولوا نوجدوا شي حاجات اللي هما خفاف لهذا الجو هذا الصيفي. واخا راه واحد لي 3 جور وحنا ما كنشوفوش الشمس، فريمون جو مغيم مي بون. الحاجه اللي غادي نوجد معكم اليوم هي الحوت. غادي نديرو هاد الفيلي ديال الحوت هذا راه السول، غادي نمارينيوه وغادي نقليوه من بعد في لاشابلور، وغادي نوريكم من بعد المرافقات اللي غادي نديرو معاه. انا كما كتشوفوا عندي هنايا واحد لا كونتيتي ديال السول اللي خديته، ومن بعد صراحه انا في السوبر مارشي قلت لهم صايبوا لي كوم دي فيلي، من بعد قطعته هكا صغيور باش يجيني ساهل في القلي. خديت غير لي فيلي بحال هكا، غادي نمارينيهم في شي شويه ديال الثومه، الزبيته، واحد المعلقه كبيره ديال الزيت مخلطه ما بين زيت المائده مع زيت الزيتون، الملحه، البزار وشويه ديال السيترون. من بعد نخليهم يتمارينا واحد المده ديال ساعه ماكسيموم. سينون تقدروا انكم من غير انكم بلا ما تمارينيهم تقدروا تقليوهم ديريكتومون، غير هكا باش يعطيو واحد لوغو زوين. ومن بعد غادي اول حاجه غادي نبداو بعد نمارينيهم، من بعد غادي نوريكم المرافقات اللي غادي نديرو معاهم. اول حاجه غادي نبداو نديروها هي غادي نزيد ثومه بودر، الا ما كانش عندكم كما تقدروا ديروا ثومه صاينه، شويه ديال الملحه، وشويه ديال البزار، غير واحد لا كونتيتي قليله، ونعصروا شي شويه ديال الحامض، ماشي بزاف، واحد بحال معلقه صغيره صافي. من بعد غنخلط هذا الشيء. تقدروا تزيدوا قزبر ومعدنوس الا بغيتو. انا صراحه ما كيعجبنيش الحوت مشرمل بزاف، كيعجبني يكون مغاردي داك لوغو ديال الحوت، كما كتعرفوا الصول كيكون بنين صافي. وغادي نماريني فيه، نديرو فيه بحال هكا، ومن بعد غادي نخليهم كما قلت لكم واحد الساعه لو طون اللي نوجدوا كاع المرافقات الاخرين ديالنا. ملي نوجدوا منين غنكونوا قربنا نبغيو نحطوا عاد ديك الساعه نقليوهم. كما كتعرفوا الحوت ما هادشي خدنا بزاف ديال الوقت باش نقليوه. تقدروا ديروه في الفران، تقدروا ديروه على اون بلونش حتى هو كيجي بنين. اللي ما بغاش يخدم هكا شي حاجه مقليه صافي بحال هكا غادي نديرو انا في الثلاجه مده ديال واحد الساعه، غنخليه يتمارينا مزيان. ندوزو دابا نوريكم المرافقات الاخرى اللي غادي ندير مع الحوت ديالنا ديال هذا النهار. اول مرافق غادي ندير مع السول ديالنا، غادي شديت اللوبيا خضراء بخرتها، من بعد ملي بخرتها غادي ندوزها في شي شويه ديال زيت العود، واحد الخويط، وشويه ديال الربيع، شويه ديال قزبر ومعدنوس، شويه ديال لاصوص حاره، غير واحد النقيطه بحال هكا. وغادي نزيدو ثومه بودر، واحد الرشيشه، قبيصه ديال الملحه. انا ديجا كنت درت الملحه ملي بخرتها، وواحد النقيطه صغيره ديال لاصوص صوجا، غير شي شويه. غادي نديرهم كاملين فوق البوطه، نخلطهم، غادي نشحرهم شي شويه وصافي غتكون واجده لينا اللوبيا ديالنا. من بعد ما نشحر اللوبيا ديالنا هي بدات كتشحر مزيان. تقدروا انكم تقدموها سخونه كما انكم تقدروا تقدموها بارده. انا صراحه غادي نديرها في الثلاجه تبرد، كتعجبني اكثر انها تكون سالاد بارده. تقدروا تخدموها سخونه كما قلت لكم.
المرافق الاخر اللي غادي نديرو هو البطاطا كوم اون سالاد. البطاطا انا خديتها هي والجلبانه وتا هما بخرتهم مع شويه ديال الملحه. غادي نحتاجو غادي نزيدو معاهم شويه ديال الربيع مقطع صغير وشي شويه ديال لي طوماط سوريز، تقدروا تخدموا مطيشه عاديه، واحد البواطه صغيره ديال الطون، شويه ديال زيت العود، شويه ديال البزار، شويه ديال المايونيز، شويه ديال الملحه، وواحد معلقه كبيره ديال المايز، معلقه كبيره ولا معلقه ونص. غادي نخلط كاع المقادير البطاطا والعناصر الاخرين، ومن بعد غادي ندخلهم للثلاجه يبردوا. انا هنايا راه البطاطا كنت فورتها بخرتها وبردت شي شويه هي والاخر ديالنا. غادي ندير المايس، لي طوماط، ما غاديش نكثر في المايونيز، غادي نحاول انني نفرت طون، غادي نزيد قبيصه ديال البزار، واحد راس معلقه الملحه، ما نكثرش حيت ملي بخرت الخضره راني درت فيها، دونك غادي ندير غير واحد راس معلقه حتى هي. زيت العود واحد الخويط، الربيع ديالنا، واخر حاجه هي المايونيز، غير واحد المعلقه كبيره، نحاول نخلط بالمعلقه. صافي غادي ندخلها للثلاجه تبرد، من بعد غادي نقدموها مع الغدا ديالنا اللي غادي نوجدو. بحال هكا كتجي صراحه كتجي بنينه. غنخليوها تبرد ومن بعد نرجعو. غادي نقدمو في الغدا ديالنا واحد العصير اللي منعش بحال شي ديتوكس. غادي نحتاجو فيه واحد الخياره، وواحد عصير حامضه ونص، وواحد حامضه اللي خدينا لو زيست ديالها حكيناها، حكينا القشور ديالها، والسكر كل واحد يدير على حسب الذوق ديالو، مع السيترو ديال الماء. غادي نجمع كلشي ونحاول غير انني نقطع شي شويه هذاك الخيار، نقطعو صغير بحال هكا. بالنسبه للخيار انا راه خديته وقشرته، خليت ليه غير شي شويه ديال القشره ديالو باش يعطينا اللون في العصير. صافي غادي نجمع المقادير كاملين، وغادي نطحنهم. من بعد غادي ندخلوه للثلاجه يبرد ونقدموه في الغدا ديالنا. غنديرو كمرافق، اخر مرافق غادي ندير واحد شي شويه ديال الابلي الزرع اللي غادي نسلقو في الماء والملحه، وغادي ندير معاه واحد لاصوص طوماط، غير شي شويه، واحده كونتيتي قليله. انا خديت واحد المطيشه صغيره اللي حكيتها، وعندي معلقه صغيره مخلطه ما بين القزبور ومعدنوس، وغادي نزيد عليهم واحد المعلقه ونص ديال لاصوص طوماط ديال البيتزا. سينو تقدروا ديروا لاصوص طوماط العاديه وتزيدوا عليها شويه ديال الحبق والزعتر، وعندي شي شويه ديال الماء اللي غادي نجمع به ندمج به العناصر، ومن بعد غادي نزيد شويه ديال الملحه والبزار والكمون، وغادي نديرهم في المقله يتشحروا. وملي يطيب الابلي ديالنا غادي نديروا ليه هاد لاصوص هادي، ما نكترش. اخر حاجه غادي نزيدها
هي البزار. انا دابا راه درت الماء ديال اللي غادي نسلق فيه ابلي راه تيطيب. من بعد غادي نزيد عليه ابلي في الكاسرونه ونخليه يتسلق على خاطرو، راه ما كياخذش بزاف ديال الوقت. انا درتهم في المقله، نسيت ما ذكرت لكمش في المقادير. انا غنزيد واحد المعلقه كبيره ديال الزيت، تقدروا ديروا زيت الزيتون ولا اللي بغيتو، ولا ديروا تخلطوا زيت المائده مع زيت الزيتون ولا زيت المائده بوحدها اللي يعجبكم. صافي غادي نديرو تشحر. من بعد ملي غادي تشحر لينا ويطيب لينا ابلي غادي نجمعوهم مع بعضياتهم. لاصوص ديالنا من بعد ما طابت، انا دابا غادي نصفي الابلي ومن بعد غادي نخلطهم مع بعضياتهم. غادي نصايب واحد لا كريم تجي كلشي ناشف. لا كريم اللي غادي نديرو غادي نحتاج فيها لا كريم فريش، وغادي نحتاج فيها الفرomاج. عندي انا هنايا ايدام وعندي موزاريل، شويه ديال القزبر ومعدنوس، غير واحد شويه ملحه والبزار. اللي ما عندوش لا كريم فريش يقدر انه يخدم واحد الكاس ديال الحليب صغير مع النشا، واحد المعلقه كبيره ديال النشا. ما نكثروش نشا باش ما تجيناش عاقده بزاف، لان غنبغيوها تجي مرخوفه. ونفس العناصر غادي نخدموهم. دونك اللي ما عندوش هادي غادي يقدر يعوضها بكاس ديال الحليب مع معلقه ديال النشا ويخليهم حتى يعقدوا، ويزيد عليهم الفرomاج والربيع والملحه والبزار. ندير المقله تسخن باش ندير فيها لاصوص. ندوب فيها شي شويه ديال الزبده، واحد المعلقه صغيره. من بعد غادي نزيد لا كريم. نحاول ندير غير واحد 150. غادي نزيد البزار والملحه غير شي شويه. نزيد لي فرomاج ديالنا. اخر حاجه غادي نزيدها هي القزبر. صافي غادي نخليوها بحال هكا حتى تعقد. اول حاجه غادي منين جبت الحوت ديالي من الثلاجه من بعد ما تماغينا غادي ندوزو في لا شابلور. تقدروا ديروا غير في الفورس الا بغيتو. ومن بعد غادي حنا خلينا الزيت دابا راه كتسخن وغادي نقليو الحوت ديالنا. حتى الا ما كانتش عندكم لا شابلور تقدروا انكم تخدموا السميده رقيقه ولا الفينو باش يجي شي شويه مقرمش. الزيت ديالنا من بعد ما سخنات غادي ندير فيها الصول ديالنا. الغدا ديالنا وجد البنات كما تشوفوا. نتمنى انكم نتوما توجدوا شي غديوه اللي تعجبكم. نتمنى انكم تجربوها. كما كتشوفوا هذا هو لو جو اللي وجدنا سو فورم دو ديتوكس. ولو بلا ديالنا اللي درنا فيه لا كريم اللي درنا فيها الفرomاج. الحوت ديالنا من بعد ما تقلى وقدمنا لي دو سالاد اللي وجدنا مع لا بتيت سالاد هذه ديال ابلي مع لا صوص طوماط. هكا كتجي كما قلت لكم بعد ما كطيب راه حنا كنحاولوا اننا نخلطوهم مع بعضياتهم عاد كنقدموهم كما كتشوفوا على هذا الشكل. ونتمنى ان لا فيديو ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، انكم تجربوها وتعطيوني في الكومونتير ديالكم كيفاش جاتكم. نقول لكم دابا بالصحه والراحه، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساوش تابوناو ديروا سبسكرايب وبارطاجيو لا فيديو ماكسيموم باش هكا كاع الناس يشوفوا لي فيديو ديالنا
وينضموا للجروب ديالنا ان شاء الله. يلا خليتكم على خير.